السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بيكم في فيديو جديد. في فيديو النهاردة هقول آخر تسريبات شركة يوبي سوفت والجدول المنتظر لألعابها القادمة من 2024 السنة دي لحد 2027. طبعا تسريبات كتير نازلة بخصوص يوبي سوفت، سواء عن ألعابها فار كراي، اساسنز كريد، ذا ديفيجن. ففي العاب كتير وهنقولها مع بعض دلوقتي، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا. هنبدا اول حاجه من ما احنا موجودين دلوقتي، يعني هناخدها بالترتيب من 2024 واحنا طالعين. فاول لعبه مفروض متحدد ان هي تنزل من يوبي سوفت وهي لعبه ستار وورز اوتلوز. دي هتبقى محدد لها في النصف الاول من 2024، يعني لحد شهر 6 جاي السنة دي. ففي كلام بيتقال ان ممكن تكون في شهر 5، تنزل في شهر 5 الجاي اللي هو شهر مايو. فهنشوف مع بعض ده هيحصل فعلا ولا لا. نروح بعد كده برضو السنة دي، وهي لعبة اساسنز كريد كود نيم ريد. طبعا لعبة اليابان اللي هتكون موجودة في اليابان، دي متحدد لها النصف الثاني من 2024. وفي كلام كتير قوي عن اللعبة دي بالذات، هنرجع لها تاني بعد ما نخلص الجدول بتاع يوبي سوفت في السنين. فهنرجع بالذات ل اساسنز كريد ريد. هشوف في تسريبات طالعة عنها كتير وكلام طالع عنها كتير، فهنتكلم عنها شوية بعد ما نخلص الترتيب بتاع جدول الألعاب ليوبي سوفت. طيب كده نكون خلصنا 2024، نخش بعد كده على 2025. في مشروع اسمه اوفر، بروجكت اوفر، يعني مشروع اوفر. مشروع اوفر ده هو الاسم السري لمشروع، هو للعبة لعبة جديدة من سلسلة ذا جوست ريكون. هي لعبة جديدة من السلسلة المعروفة دي، وهتنزل في 2025. وهي بيقولوا إنها هتكون عن حروب المغول، ذا نيمن وور أو حرب النيمن أو حرب النعمان، على حسب ما عايز تسميها. دي كانت حرب موجودة زمان في قبيلة من قبائل المغول في الإمبراطورية المغولية زمان، فهي هتركز على النقطة دي. بعد كده في نفس السنة 2025 في مشروع اسمه مشروع بلاك بيرد أو مشروع الطائر الأسود، وهو الاسم السري للعبة فار كراي 7. هتنزل في 2025. طبعا محدش عارف لحد دلوقتي مين هيكون البطل، ايه القصة، مش معروف عنها اي حاجة. هو كل اللي طلع ان 2025 هتنزل فار كراي 7. وفي مشروع تاني اسمه مافريك، هو مشروع للعبة مالتي بلاير من سلسلة فار كراي، هتنزل برضو في 2025. فأنا متوقع إن هي هتكون مع فار كراي 7، يعني الاتنين هيبقوا ورا بعض. فار كراي 7 ولعبة مالتي بلاير من السلسلة في نفس السنة 2025. ونروح بعد كده للعبة اللي بعدها اساسنز كريد كود نيم انفيكتاس في 2025. طب ايه كود نيم انفيكتاس دي؟ انفيكتاس دي هي اللعبة المالتي بلاير من سلسلة اساسنز كريد. دي اعلنوا عنها في يوبي سوفت فورورد، قالوا ان احنا بنجهز للعبة مالتي بلاير متعددة اللاعبين، يعني من سلسلة اساسنز كريد. بس ده كل اللي قالوه عن اللعبة، ما جابوش اي تريلر ولا اتكلموا عن اللعبة ولا قالوا اي حاجة. بس عرفنا ان الكود بتاع اللعبة او الاسم السري ليها هو انفيكتاس، وهتنزل في 2025. بعد كده نروح للعبة اللي بعدها، وهي مشروع كبير جدا وانا متحمس له بصراحة، وهي ريميك للعبة سبلنتر سيل. بيتعمل ريميك حاليا لسبلنتر سيل، ومرجح ان هو هينزل في 2025 او 2026. هم مش محددين سنة، هم قالوا يا 25 يا 26. طبعا كلها تسريبات يا جماعة، يعني الأخبار كلها اللي في الفيديو ده مش أخبار رسمية من الشركة، كلها تسريبات. فاحتمال تطلع صح واحتمال المواعيد دي تتغير، بس التسريبات اللي لحد دلوقتي ده المقرر لحد دلوقتي في قلب الشركة. هل بقى ممكن يغيروه بعد كده ولا لا؟ الله أعلم، بس اللي مكتوب لحد دلوقتي هو المواعيد اللي أنا بقولها دي. ريميك للعبة سبلنتر سيل في 2025 أو 2026. ونروح بعد كده للخبر اللي بعده أو التسريب اللي بعده، وهي 2026. نخش على 2026. لعبة اساسنز كريد كود نيم هيكسي. طبعا دي شفنا لها تريلر صغير جدا
في يوبي سوفت فورورد، المؤتمر اللي كانوا عاملينه قبل كده، وعرضوا مجرد يعني 10 ثواني من اللعبة، كان مجرد تحفيز مش أكتر. هي باين إن هي ممكن تكون مثلا مركزة على الساحرات أو حاجة زي كده، بس كود نيم هيكسي هتنزل في 2026، ده اللي مخطط لها. ولسه مستمرين في الأخبار والتسريبات، وفي لعبة جديدة تماما، نيو اي بي، لعبة جديدة تماما هتنزل من يوبي سوفت، هتتكلم عن أحداث الحرب العالمية الثانية، ودي متحدد لها ميعاد يا إما من 2026 ل 2027. لعبة جديدة تماما، ما نعرفش عنها أي حاجة، مش سلسلة قديمة أو حاجة، لا لعبة جديدة هتتكلم عن الحرب العالمية الثانية. فبرضو متحمس أعرف عنها في الشهور القادمة، ممكن يعلنوا عنها قريب. وبكده انتهت الجدول اللي معلن عنه بتاريخ. في كمان لسه ألعاب احنا عارفين ان هي شغالة بتتطور حاليا في شركة يوبي سوفت، لكن لسه ما تحدد لهاش ميعاد. فمش معنى ان لسه ما تحدد لهاش ميعاد ان هي هتكون بعد 27 او ممكن 2028، لا، هو ممكن تكون هتنزل السنة الجاية، ممكن السنة دي كمان، ممكن السنة اللي بعدها. بس ما تحددش لسه ميعاد رسمي ليها، ما تحطلهاش ميعاد. فمن ضمن الالعاب دي واللي احنا عارفين ان هي بتتطور لعبه ذا ديفيجن هارتلاند، لعبه جديده من سلسله ذا ديفيجن، لسه ما تحدد لهاش تاريخ اصدار او موعد اصدار. دي حاليا بيتم تطويرها في الشركه. من ضمن برضو الالعاب دي في مشروع اسمه بروجكت اوبسيديان، مشروع اوبسيديان. المشروع اوبسيديان ده يعني هو برضو الاسم السري للريميك بتاع اساسنز كريد 4 بلاك فلاج. ايوه، في بيتعمل ريميك لاساسنز كريد 4 بلاك فلاج، ومتسمى باسم بروجكت اوبسيديان، لكن لسه برضو ما تحددوش موعد اصدار. هم شغالين عليه دلوقتي، ودي انا متحمس لها جدا جدا جدا. اصلا اساسنز كريد بلاك فلاج مش محتاجه اساسا ريميك، يعني هي لغايه دلوقتي انت ممكن تلعبها عادي جدا، والجرافيكس حلوه واللعبه ممتعه اساسا. فهم قرروا ان هم يعملوا لها ريميك، فاكيد هتكون احسن واحسن. فاكيد مستني لعبه زي دي ومنتظرها جدا. ولحد هنا دي التسريبات اللي نزلت يعني على حسب الالعاب اللي بيتم تطويرها حاليا. لكن كنا سامعين قبل كده ان يوبي سوفت بتطور ريميك ل ذا برنس اوف بيرجيا، فاحنا سمعنا ان هي بتعمل ريميك ليها، لكن انقطعت الاخبار عنها تماما، بقالها يعني ازيد من سنه او اتنين عن يعني الكلام عن الموضوع ده. فما اعرفش هم متكتمين على الموضوع وشغالين في الريميك ولا وقفوا المشروع خالص، بس ده هنشوفه في الشهور القادمه. فبس ده انتهى لحد هنا الجدول الزمني لشركه يوبي سوفت. في بقى كلام تاني عن اساسنز كريد كود نيم ريد اللي هتنزل السنه دي. في بعض الاخبار نازله عنها، ولانها طبعا لسه يعني لانها هتنزل السنه دي، فاكيد الاخبار عنها هتكون اكتر من باقي الالعاب. طيب احنا قلنا ان هي هتنزل في النص التاني من 2024. طيب في تسريبات طالعه من موظف في شركه يوبي سوفت، قال عن اللعبه دي ان هي اكبر لعبه في سنه 2024 هتنزل. وده يعني تصريح قوي جدا، يعني ان هو يقول ان اللعبه دي هتكون اقوى لعبه في 2024 كلها. فده تصريح جريء، ويبين قد ايه ان هم حاطين شغل كتير جدا في قلب اللعبه دي، وبيراهنوا عليها جامد، حاطين كل فلوسهم عليها. فده تصريح جريء جدا وقوي جدا، وبيحمس برضو اكتر للعبه. برضو بعض الاخبار اللي طلعت من الموظفين بتوع يوبي سوفت والتسريبات، قالوا ان دي هتكون اكتر لعبه ممتعه في تاريخ السلسله اساسنز كريد ريد. فده برضو كلام كبير جدا. مش عارف هم المطورين دول او الموظفين في الشركه بيقولوا الكلام ده علشان هم فعلا واثقين في اللعبه، ولا مجرد تسويق للعبه بتاعتهم، لان برضو ما ننساش ان هم من موظفين يوبي سوفت. بس ما طلعوش قالوا كده بشكل رسمي، هم دي كلها تسريبات. فكون ان هي تسريبات ومش بشكل رسمي، فممكن تكون فعلا الكلام ده حقيقي، لان لو بشكل رسمي ما كان طلعوا وقالوا عنها الكلام ده كله براحتهم، وكان هيكون تسويق، هيتحسب تسويق للعبه. لكن يقولوه بطريقه غير شرعيه، ده معناه ان هو حاجات حقائق موجوده في اللعبه لسه ما تمش الاعلان عنها من شركه يوبي سوفت حتى الان. برضو من ضمن الكلام اللي اتقال عليها ان ممكن تكسب بنسبة كبيرة لعبة السنة في 2024. فتلات
تصريحات جامدين جدا ان هي هتكون اقوى لعبة في 2024، هتكون امتع لعبة في تاريخ السلسلة، وهتكون بنسبة كبيرة هتفوز بلعبة السنة. فدي تصريحات قوية جدا. في برضو بعض الكلام عنها، وهو ان الخريطة بتاع اللعبة هيكون 3 اضعاف خريطة اساسنز كريد فالهالا. فدي يعني خريطة مهولة بصراحة. اساسنز كريد فالهالا اصلا الخريطة بتاعتها كانت كبيرة جدا. انت عندك النرويج فيها، عندك انجلترا، ايرلندا، فنلندا، ده غير طبعا خريطة اسجارد. فده غير طبعا خريطة دون اوف راجناروك الدي ال سي. فخريطة كبيرة جدا اصلا. فكون ان هم يقولوا من ضمن التسريبات ان خريطة اساسن كريد ريد هتكون 3 اضعاف الخريطة بتاع فالهالا، فدي يعني مشروع ضخم كبير جدا يعني. طيب هنروح بعد كده للتوقيتات بتاع اللعبة، امتى هيعلنوا عنها، امتى هتنزل، الكلام ده كله. من الكلام اللي طالع ان الاعلان عن اللعبة هيكون في شهر 5 2024، في شهر مايو. فبيقول ان الاعلان الرسمي للعبة هينزل في شهر مايو. طيب بالنسبة لعرض الجيم بلاي للعبة هينزل في مؤتمر يوبي سوفت فورورد في شهر يوليو 2024، شهر 7 السنة دي. هينزلوا عنها عرض الجيم بلاي للعبة. طب هي هتنزل امتى بقى في سنة 2024 تاريخ الإصدار؟ مقرر لحد دلوقتي ان هي هتنزل في 2024 في شهر نوفمبر، شهر 11 السنة دي. ده التاريخ اللي متحدد لحد دلوقتي. امتى في شهر 11 مش مكتوب لحد دلوقتي، ما فيش اي معلومة. لكن اللي عرفناه ان في نوفمبر السنة دي هتنزل اساسنز كريد ريد. وطبعا هي من ضمن الالعاب المنتظرة، لان هي هتكون في اليابان، واليابان ناس كتير من زمان، من ايام سلسلة اساسنز كريد ما بدات هم بيطالبوا ان يعملوا اساسنز كريد في اليابان. كنا بنطالب الاول باساسنز كريد في مصر، والحمد لله حصلت في اساسنز كريد اوريجينز. بعد كده المطالبات اكتر على اليابان، وبالفعل هيعملوها لنا السنه دي. فمتحمس جدا ليها. ويوبيسوفت عندها يعني العاب ضخمه متخطط لها، فشكل يوبيسوفت هترجع بقوه. وهي اول لعبه نزلتها السنه دي برنس اوف بيرجيا ذا لوست كراون. لعبه ممتعه جدا وممتازه، وتقييماتها كلها عاليه يعني. فشكل يوبيسوفت فعلا اتطوروا ويغيروا من نفسهم، وناويين على عوده قويه. فنتمنى يعني احنا نتمنى صناعه الالعاب كلها تكون قويه، ويكون في منافسه قويه بين الشركات. فبس دي كانت كل الاخبار اللي عندي والتسريبات لفيديو النهارده. قولوا لي انتم ارائكم في التعليقات، وايه اكتر لعبه من اللي قلتها انتم متحمسين ليها. وبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. اشترك في القناه لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.